سامعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قناة أجالة چاندني أميد، قناة إسلامية على يوتيوب. أهداف القناة: نشر العقيدة الإسلامية الصحيحة الشفافة في ضوء القرآن والسنة، تحلية الأمة بتعليم الإسلام على عقيدة السلف الصالحين وأهل السنة والجماعة، أول إمامهم الحسن البصري، الجهاد الحاسم ضد العقائد الهدامة للإسلام والمسلمين، إنقاذ العوام والشعوب من هفوات جاويد أحمد غامدي وأمثاله ومعتقداتهم المضلة، دفاع الصحابة وأهل البيت عن الشواتم والسباب وأهلها كأمثال المهندس محمد علي ميرزا، إرشاد الأمة إلى أن القاديانية ونظرية إنكار الأحاديث النبوية صلوات الله وسلامه عليه والاقتحام في مشاجرات الصحابة بالتحامي والتعادي، وكل ذلك قضايا مكفرة ومفسقة العياذ بالله. النهضة التعليمية الدعوية ضد أنواع الشرك وأهلها من القبورية والتوسلية المذمومة، دفاع الحرمين الشريفين والقدس من جميع الاعتداءات سياسيا ودعويا واعتقاديا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.